مرحبا sevgili gençler nasılısınız؟ ben Zein Hoca Süper Hoca okulumuza مرحبا جميعا معكم الان سيزين مندرس سوبر هوجا. اليوم طبعا بعد العيد بعد مده طويله من الراحه اللي اخذناها رح نرجع ان شاء الله بالدروس مكملين سوا بدروس جميع المواد اللي عم تنزل على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. طبعا حاليا بهذا الدرس رح يكون على طلبكم الكتير اكثر من حدا بالعطل سالني على قاعده استفاطلار فنحن هاي القاعده معنا اخذينا لستا طبعا هي قاعده مهمه آه لازم نكون آخدينها قبل ما ندخل على السنه الدراسيه الجديده فاليوم بدرسنا رح نحكي عن الصفات اي كابشلر صفات ندمك بارتون. شوي اللي صفات ممكن نقول عنا الصفات ممكن نقول عنا on أد، يعني ما سبق الاسم يعني انا مثلا في عندي اسماء اعطوني اسم مثلا انتو فكروا هلا باسم معي احمد تمام بكي أهميتان باورتون أهميتان جيلانكشي صفات مثلا عنه يكشكل يكشكل أحمد يعني أحمد الوسيم أنا مثلا كنا قاعدين انا ورفاتي فشفنا هيك من بعيد حدا جاي فمن نقول عنه أحمد, هانجي أحمد سالتنا في مين اي احمد فشو بنقولها يا شكل احمد احمد الوسيم صفته الأحمد نيت وسيم فهي الصفات هي ما تاتي قبل الاسماء اما بنقول عن الصفات او بنقول عنها اون اد اجت قبل الاسم طبعا الاسم مو شرط يكون بس أهميت ممكن يكون شيشك ممكن يكون دفتر ممكن يكون كلام ممكن يكون باردة هدول كلياتهم هن اسماء طيب رح نحكي اليوم عن أول شيء اللي هي صفات تيشيتلي يعني أنواع الصفات بينقسموا لقسمين اللي هن اللي مي صفات لار بيرسمي صفات لار طبعا الدرس جدا بسيط وسهل يعني هيك كل شيء هيك يعني لقيت مين دعتت مين ما كثير تكونوا هيك معصبين أو إنه هاد الدرس صعب وكذا لا بالعكس هو درس كثير سهل ولكن بده شوية تركيز طيب الصفات في عنا شغلة كمان هلأ بدي لكم عليها لحد أتذكرها بآخر الدرس إن شاء الله عنا هون نتلمي صفات لار يعني الصفات نتلمي وصف أنا بوصف فيها أنا هون لما قلت لكم هيك شكل فأنا وصفته لأهميت بيكي اسم بنت مثلا نكتبها بحرف كبير طبعا ألف هانجي الف جزال الف الف جميله جميله الف شوف صفه انيتا جميله يا دا مثلا مثلا ضايف الف الف الضعيفة يا دا تشلشكان الف الف المجتهدة هدول كلها هنن نتلمي صفات لار. انا عم اوصف فيهم الف طيب رح نحكي اليوم فقط عن النتم الصفات النتم الصفات varlıkların durumlarını biçimlerini özelliklerini renklerini kısaca nasıl olduklarını bildiren sözcüklerdir ال صفات النعلمه هن بيستخدموا فيها كلمات بتحدد لنا كيف ممكن بمختصر مفيد كيف ممكن تكون بتحكي عن الاشياء عن الوانها لهي الاشياء عن خصائص او شيء بيميز هاي الاشياء عن اشكالها وعن حالتها اسم ل السؤال نص sorulan nasıl درج نسأل فيها بنصل لما بسأل نصل فبلاقي إلى جواب مثلا عم يقولوا لنا هون مثلا بالمثال تشالش كان أورانجي سنافضة برنجي أولدو نصل أورانجي برنجي بيرنجي يا يضا أورانجي نصل سنافضة برنجي أولدو كيف أصبح الطالب الأول على الأول يعني أخذ المرتبة الأولى كيف بالفحص قال هو نصت كان شو هو هذا الطالب هذا الطالب طبعا هون ننتبه انيتا اسم اورانجي هو اسم شو صفته لهذا الطالب انيتو كان مجتهد ممكن يكون تمبل ممكن يكون التمبل يعني الكسول طيب فاذا انا بشيل تشالشكان وبحط بداله نصت نصت اورانجي سناف ضبي نجي كيف صار هذا الطالب بالاول على الفحص انيتو تشالشكان نجي هون في عنا كاركتير حلو كتير هون في عندي شايفين هي السيارة اللي عندي اياها شوفوا شو كاتبين عليها كاتبين عليها كاتب صحبة جزال اي هزل رهات سالم معير يعني معيرة مؤمنة مريحة أه سريعة جيدة جميلة عن هي السيارة شايفينها شو قديمة طيب رجعنا هون كاتب كمان على التابلو اللي بده يبيع فيها ساطلك لك تابلو سو لائحة البيع كاتب كاتب عليها صالك ل يعني ذو صحة جيدة او بمعنى انه يعني ما فيها كتير اعطال بكم ل كان عم يعاينها على طول أه بيرعاها يعني فيها مأمنة وجوز رخيصة شك جميلة كونفور مريحة صاحبة باعة بده يبيعها تمام شو صار حوار بينه وبين جو والشرة شو قال له قال له جزال على بابو هاي السيارة جميلة يا إيه عربة جميلة أيضا أو يعني جزال جميلة إي جيدة سالم عربة صحية أو مؤمنة يعني شك عربة هون إذا انتبهتوا عربة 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 هدول كلياتهم هنن اسم العربة هي اسم شو الصفات اللي اجت قبل الاسم شو الشيء اللي اجى قبل الاسم او العربة شك سالم اي جزال هدول كلياتهم هن صفات طبعا شو نيتيليمي نيتيليمي بعرضهم نتلمى صفات لار وصفوا فيها السيارة شو قال له ال الألجاء المشتري قال له أليورم يعني اشتريتها وأنا أنا أخذتها جينا على هاي السيارة شايفين قد هي أحلى منها ولونها أحلى وكلها أحلى وحتى ان تكشف وموديلها أحدث آني آه فيها طهما سط كلسترو بان اوت شايدر ستم يورم قال هذا الشخص كيف معه هيك بنفس السعر اللي انا حاطط فيه سيارتي انا الي ثلاث شهور وما عم اقدر بيعها يورم لم استطع بيعه ليش كاتب على لوحه البيع عربة بس كاتب عليها سياره بالله سياره طب انا بعرف اني تسيارة وانا شايفه اني تسيارة طيب ادم اربصنا بير سورو صفات إكلمش قال الرجل ضاف عده صفات على سيارته مين هذا القطع يحكي لنا رجل إشي باليور بيعرف شغله سان انجك عربة يصدر انت بس كتب عربه يعني سياره

فاذا الشغل ما بصير بس بالذكر الاسم لازم كمان نذكر مع الصفات امثله اخرى جوكوزن انيدان كارا بولوتلار كابلامشت قال فجاه عبقت السماء او ضجت السماء بالغيوم السوداء الغيوم الغيوم هي باردون الغيوم هي اسم اسم تمام Ulkara, <laughs> huve sıfat, taban, here niteleme sıfat, tamam? Niteleme sıfat, niteleme sıfat. Uçuttu naja Nasıl bulutlar kaplamış gökyüzün aniden? Nasıl bulutlar kaplam kaplamış ki fiye şekilliyom? Kara, souda. Yolun kenarı kuru, kurumuş. Yapraklarla doluydu. يعني كان الطريق او حرف الطريق او بمعنى طرف الطريق كلياته ممتلئ ب ممتلئ بالاوراق الجافه او اليابسه بنشيل كلمه كرمش بنحط نصل يونون كان نصل يا براك كيف كان شكل الاوراق اللي كانت ممتلئه في الطريق كانت كرمش يابسه عنا نوتس

اسمه أصل هي مين ينجي فأصل هي شو صفتها أنيتا ينجي، أنيتا مرت الأخ هاي مع الأقرب لك مثلا فهيمة تيزة يعني الخالة فهيمة هون الخالة هي الصفة دكتور مهمت تمام مهمت شو صفته مهمت؟ أنيتو دكتور أنيتو هو دكتور سليمان بي طبعا دكتور هون مسلك اجت سليمان بي شو صفته لسليمان نيتو بي فهو اذا سايق طيب انا هدول هنن كلياتهم هنن نيتلي صفات لار وصف انا وصفت فيهم هون الدكتور مهمت وصفت فيهم مهمت نيتو دكتور وصفت فيه سليمان نيتو سيد وصفت فيه اصلا نيتا فانا عم اوصف هون طبعا نوت اخير قبل ما يخلص الدرس انه دائما مع الصفات لار شو بيجي معا؟ اسم دائما صفات مع اسم دائما وابدا ركزوا عليها كثير مشان بعدين لما ناخذ الظرف ما نخربط اذا نحطها كنوت الصفات لار مع الاسماء ثلاث نجمات جنبها ما بنساها بيكي arkadaş لار درسimiz bugün için bitmiş diğer derslerde görüşmek üzere herhangi bir sorunuz varsa bana özelden yazarsınız ya da facebook'te أنا إذا في عندكم أي سؤال ممكن تبعتوليها أما على الواتساب الخاص أو تبعتوليها بتاعليق أو رسالة على مسنجر فكتم عزم بتفري. بكي يا أصدقاء درسنا بريا كذا بيتمش. ديال درسنا